السلام عليكم، راكي حية واش تحضري تحلية للسهرة ديالك؟ ارواحي معايا نمدلك احلى وصفه لتحليه بزاف بنينه، surtout اللي يحبوا ذوق الشوكولا. هذه الوصفة ليكم البنات اللي تحب ذوق الشوكولا، دير هذه التحلية بلا ما تطيب البنات، تخرج ما شاء الله، تحضريها في وقفه ما ديريش كامل الوقت وتخرج بزاف بنينه. هاهم لك الطبقات، خرجت هايلة البنات. وما تنسوش البنات صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم. نبداو بسم الله في الوصفة تاع اليوم. هنايا واش نسحقوا؟ هنا البنات عندي لتر حليب، نديرو معاها زوج اكياس هكذا تاع flan choco. هادو اكياس صغيرة تاع فيهم 57 غرام. شوفوا البنات نتوما خلوا منهم ملعقة اللي نديرو بها الطبقة الفوقانيه، فهمتوا البنات؟ خلوا منهم ملعقة، نديرو هكذا زوج باكيات تاع flan choco، نديرو معاها ملعقتين سكر، ملعقتين 3 ملاعق مايزينا، paquet flan تاع 100 غرام ولا زوج باكيات صغار كيما درت انا، ملعقتين سكر، 3 ملاعق مايزينا كيما راكم تشوفوا. تخلطوا كامل المقادير مع بعض، تحطوهم فوق النار، كي تبدا تعقد لكم تنحيوها. هذا ما كان. ومن بعد نوجدوا ال moule ديالنا اللي نحطو فيه الكاطو. هنا جبت هذا ال moule الاسطوري، جبت هذا الكاطو وجبت الحليب. ومن بعد البنات بقاو ديروا هكذا في ال moule. انا بلي جو 3 حبات في ال moule، finalement جاوني غير زوج، والحبه والاخرانيه قسمت حبه على زوج ودرتها في الطرف. هي l'essentiel كي تخرج لكم عادي جدا، تقدروا تقسموا حبه على زوج وديروها في الطبقة الاخرانية. هذيك المساحة اللي بقات لنا، هاي قسمت حبه على زوج ودرتها في ذيك البلاصة. كملت الطبقة الاولى، دوك ندير الطبقة الثانية. هنا درت زوج طبقات، تقدروا هنايا ديروا اي بسكويت تحبوه، تقدروا ديروا biscuit choco. انا ما كانش عندي، كان عندي هذا درت به. هكذا ديروا في الحليب وتحطوه، ولا ديروا في القهوة كيما تحبوه. راني وجدت le moule ديالي، دوكا نكمل الكريمة نعقدها. كي غير تبدا تعقد لكم نحيوها، هاي ليك دوكا خلاص طفوا النار ونحيوها. نصف الكمية نديروها في ال moule هكذا، والنصف الاخر نخلوه بنخلطوه مع la chantilly هكذا. درتها كامل هكذا في ال moule. البنات هذه الكريمة لازمتوا لها ملعقة chocolat à tartiner، تخرج لكم بزاف بنينه. تقدروا هنايا تزيدوا لها في هذه المرحلة ملعقة chocolat à tartiner، تخرج لكم مروعة البنات. والنصف الكمية الاخرى نديرها في الثلاجة ونخليها تبرد باش نطلعها مع la chantilly. بعد ما بردت لي البنات درت لها كاس شانتيي، نسقمو هكذا bien. لشتوها بلي راهي عاقده بزاف، تقدروا تزيدوا لها 3 ملاعق حليب وطلعوها، ما كاين حتى مشكل. ضغطوها عاقده بزاف ديروا لها 3 ملاعق حليب هكذا حتى تطلع عنا كيما راكم تشوفوا، تولي لكم خفيفة. دوكا ديروا الطبقة الثالثة تاع شونتي مع هذيك الكريمة، تفوتوها تجوزوها هكذا كامل على ال moule، تليسيوها كامل هكذا. البنات لا عجبتكم هذه الوصفة ما تنسونيش حبيباتي ب commentaire شباب كيما نتوما، و like للفيديو، اشتراك في القناة. اللي ماهيش مشتركة في القناة تقول لك حبيبتي واش راكي تستناي، اشتركي في القناة باش يلحقك غير جديد ان شاء الله. ان شاء الله كل يوم نجيب لكم وصفه في هذا رمضان ان شاء الله. انا جبت ملعقة صغيرة هكذا باش نليسي هذيك la crème هكذا من الفوق هكذا، ليسوها كامل، ومن بعد تعاودوا ديروها في الثلاجة حتى نحضروا الطبقة الرابعة. الطبقة الرابعة واش نسحقوا فيها؟ نسحقوا فيها كاس ماء مع ملعقة مايزينا، ملعقة كاكاو بني، ملعقة flan choco، ونديرو ملعقة عسل. هذا واش نسحقو في الطبقة الاخرانية. تقدروا في الطبقة الاخرانية ديروا شوكولا، ذوبوا شوكولا مع الحليب ولا مع la crème fraîche وتحطوها كطبقه رابعه. درتهم فوق النار حتى هكذا غلالي الخليط، ومن بعد حطيته هكذا من الفوق. ومن بعد تعاودوا ترجعوها في الثلاجة حتى تجمد لكم الطبقة الاخرانية باش تبداو تقطعوا فيها. هاي لك البنات، شوفوا الشكل تاعها شحال خرج جميل، خرجت عفوا تبرق. هاي لك هنا بعد ما بردت لي البنات، خليتها بردت واحد الساعة في الثلاجة. انا درتها قبل الفطور، يسمى حتى في وقت الماعن وكامل في السهرة باش راني نقطع فيها. نقطعها هكذا بالموس وتمسحوا هذاك الموس باش ما توسخوش التحلية ديالكم، وكي تقطعوها facilement. هاي ليك تقطعوها بسهولة. ومن بعد حطيتها في الطبسي وزينتها. هنا هذه شوكولاتة اختيني درتها في هذه une poche jetable، درت زيكزاك ومن بعد درت هكذا بالموس، ومن بعد درت لها شوية faux pistache ولا pistache واش عندكم في الدار، هذا شيء اختياري ودرت لكم تزيين فقط. هنا بانت لي الصورة مش تبان bien، بدلت لكم بلاصة باش تشوفوا parce que راني في السهرة البنات، الاضاءة راهي بزاف عيانه. هاي ليك هاوليك الطبقات تخرج بزاف بنينه، surtout اللي يحبوا ذوق الشوكولا. والسلام عليكم البنات، وصحة فطوركم وصحة سحوركم، وفي الوصفة القادمة ان شاء الله. السلام عليكم.